ضيوفي الكرام، أهلا بكم في ذات الدور، حيث يشير التوقيت المحلي إلى الساعة 23:20 صباحا. من أجل سلامتكم نرجو منكم البقاء جالسين في مقاعدكم وإبقاء حزمة المقعد مربوطة بأحكام إلى أن تتوقف الطائرة توقفا كليا ويتم وقف إشارة ربط أحزمة المقاعد. يرجى أخذ الحذاء والحذر عند فتح الخزائن العلوية والتأكد من أخذ جميع أغراضكم الشخصية معكم قبل مغادرتكم الطائرة. نود تذكيركم بأن التدخين ممنوعا منعا باتا في جميع مرافق المطار حتى تصلوا إلى خارج المبنى. يمكنكم الآن تدخيل هواتفكم متحركة إذا كانت في متناول أيديكم. يرجى من الضيوف الذين قاموا بحجز خدمة سيارة مع سائق من الاتحاد التوجه إلى صالة القادمين حيث تنتظرهم السيارة.